مرحبا بالجميع. اليوم حابين نديرو suivi تاع promotion اللي جاية بحي الباي اللي بعيدة على بوعوجه ب 600 متر وتبعد على مدينة سطيف ب 6 كيلومتر. الكل يذكر المشروع اللي راهو في طور الانجاز تاع ETP حميده. Le repère تاع هذه la promotion salle des fêtes الوليمه، تبعد عليها ب 1 كيلومتر. La promotion هذه الكل يتذكر تسلكو par facilité، فيها des F3، des F4، فيها des locaux وفيها des services. شاهدوا معنا هذه la vidéo. مرسم عقاري احترافي خير نزار معكم في التعليق ومعي في التصوير كالعادة لاني. اليوم انا متواجدين في la promotion ETP حميده. جينا ندير suivi. الكل يتذكر هذا المشروع اللي عندنا شهرين من درنا له la vidéo تاعو، ETP حميده بحي التوافق. حي التوافق بالمناسبة تبعد على معوجة ب 600 متر. حتى المدينه، مدينة سطيف، كي نديرو ال zoom ماهيش بعيدة بزاف على حي التوافق. هذه la promotion ETP حميده اللي من هذا المنبر نحيوه. دوكا ال projet تقريبا راهو جاهز 70%. انا نخليكم تشاهدوا هذه la vidéo. Promotion F3، F4، وكاين des services وكاين محلات تجاريه. المحلات تباعوا كامل. Les appartements F4 كاين يتباعوا وكاين مازالوا حاجة قليله. Les F3 كاين يتباعوا وكاين مازالوا حاجة قليله. Les services ثاني كيف كيف نفس الشيء. المهم السعر كامل يتذكر، l'F3 par facilité 950، كي تسلكو كاش 900. Les F4 par facilité مليار و50، كي تسلكو كاش مليار. Les services كذلك مليار و50، كي تسلكو كاش مليار. المساحة تاع l'F4 وتاع ال service فيهم 120 متر مربع، و les appartements F3 فيهم 106 متر مربع. نعتوا لي وراي appartement promotion F4 120 متر مربع مليار. نعتوا لي وراي appartement دوكا راه يدير مليار، promotionnel جديده، dalle de sol، chauffage central، الحمام بال marbre، double façade، les fenêtres بال PVC، double vitrage avec volets، citerne d'eau، la chaudière، كل المرافق، كل المرافق متوفرة داخل la promotion، les caméras de surveillance extérieure، parking تاع السيارات، cité clôturée، كاين محلات تجارية تحت. المهم نعتوا لي appartement promotion F4 راه يدير مليار، ونعتوا لي appartement F3 promotion راه يدير دوكا 900 كي تعود كاش. نعتوا لي ما كانش. المهم اللي شرا نقولوا من دوكا مبروك عليك، واللي مازال ما شراش وحاب يشري ماذا بينا يزرب يشري، parce que ما بقاوش بزاف، بقات حاجة قليله. نحيي بالمناسبة الجالية الجزائرية متواجدة في الغربه، اكثرية تاع اللي شراو عينا في هذه la promotion عايشين في الخارج، اكثرية عايشين في الخارج. حابين نديرو suivi، نوعدكم بلي نبقاو نديرو في les suivis حتى تستلموا المفاتيح ونفرحوا معكم. ما نطولش عليكم، ستشاهدون هذه الفيديو بالمعلومات والتفاصيل في قناتنا يوتيوب وصفحتنا فيسبوك خير مزارة immobilier. مشاهدة ممتعة. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم الله أيها الأحبة في الله. مكتب عقاري احترافي خير مزارة معكم في التعليق، ويرافقني كالعادة في تصوير الهندي. رانا علامة السيارة رايحين la promotion تاع ETP حميدة بحي الباي اللي تبعد على بوعوجة ب 600 متر وتبعد على مدينة سطيف ب 6 كيلومتر. الكل يتذكر هذه la promotion، درنا لها deux vidéos ودرنا suivi اللي فيها des appartements F4 promotionnels. Des appartements F3 promotionnels، فيها des locaux تاع تجارة وفيها des services، double façade. Les appartements يخرجوا كامل قلنا بال dalle de sol، chauffage central، plafond بال BA 13 كما تشاهدوا في ال balcon، les fenêtres كامل كما تشاهدوا بال PVC avec volets، double vitrage، chauffage central، la chaudière، citerne d'eau، la pompe silencieuse واشياء كثيره. هذه la promotion اللي راهي للبيع. بالمناسبة المحلات التجارية 20 محل تباعوا كامل. هذه échantillon تاع l'F 3 كما تشاهدوا معنا، ال plafond بال design، بال spot، بال LED، peinture couleur blanche. L'appartement راهي واجده، هذه راهي F 3 promotionnel. L'F 3 المساحة 106 متر مربع، les radiateurs aluminium. هذه بالنسبة l'appartement l'F 3، بقاو غير البيبان تاع la Turquie، مشرحة جدا. هذا ال hall، l'F 3 فيها le salon، هذا هو الصالون، فيه porte balcon وفيه une fenêtre. هذا بالنسبة le salon، plafond très bien fini ب les spots، بال LED، les radiateurs aluminium، dalle de sol. بالمناسبة dalle de sol تتفرق، كاين bloc اللي فيه la couleur beige، كاين bloc فيه la couleur blanche، وكاين bloc وين كاينه la couleur marron clair. بالنسبة ل dalle de sol حتى ال faïence. هذا هو ال salon، parabole encastrée، très bien fini. Promotion ETP حميده اللي من هذا المنبر نحيوه. Le repère تاع هذه la promotion، salle des fêtes الوليمة اللي تبعد على هذه la promotion تقريبا ب1 كيلومتر. Fenêtres PVC، نفتحوا ال fenêtres، النافذة وين كاين les projets، هذو كلهم مشاريع ببو عواجة وبالضبط بحي الباي. Double vitrage. وعدناكم باللي نبقاو نديرو le suivi حتى تخلص la promotion. هذه l'F trois اللي السعر تاعها 950 مليون و الدفع يكون على ثلاث خطرات. هذا البالكون، دوك نعطيكم التفاصيل تاع الدفع. كل 6 شهور versement 285 مليون على ثلاث دفعات، والدفعة الرابعة تكون عند الموثق 95 مليون، المجموع 950 مليون بالنسبة ل l'F trois. هذا parabole encastrée، واللي يسلك كاش يسلك 900 مليون، يعني يحيلوا المقاول 50 مليون. لكن ملاحظة، المشروع راهو تقريبا قريب يخلص، ما بقالوش بزاف، راح يوجد ان شاء الله، يوجد في جوان 2025. وش حبيت نقول؟ الدفعة الأولى اللي يشري دوكا، الدفعة الأولى والثانية والثالثة، يعني اللي يشري يمد 285 مليون ضرب ثلاثة. وكاين يتباعوا، كاين les appartements F 3 اللي يتباعوا وكاين les F 4 اللي يتباعوا، بقات حاجة قليلة، يعني اللي يعود مهتم يزرب يشري خاطرش la quantité ما بقاتش بزاف. أغلبية المشترين اللي شراو من الجالية الجزائرية المتواجدة في الغربة، اللي نحييهم بالمناسبة ونحبهم كثير كثير. نخلي الهندي ينعت لكم داخل l'appartement l'F 3، salle de bain و la cuisine و le salon، les chambres. نكرر نعطيكم المعلومات على 3 promotionnel، appartement promotionnel F 3، المساحة 106 متر مربع، double façade avec des balcons. Les fenêtres كامل بال PVC، الحمام بال marbre، بال serpentin والقصب. كي نقولوا قصب نقولوا بال serpentin والرمل، lavabo بال miroir، الماء راهو H24، les portes بال PVC تاع الطواليت، تاع salle de bain، la faïence la couleur grise، l'installation تاع sèche-linge ولا نقولوا sèche-serviettes راح يركب لكم المقاول. هذه هي la porte تاع PVC تاع ال toilette و la porte تاع ال salle de bain، راكم شاهدتوها معنا تاع salle de bain. هنا راهو toilette، faïence très bien finie، l'imposte pour l'aération، بقات غير la chaise تاع الطواليت يركبها المقاول، تديوها finie 100%. وكرر السعر تاع ال F3 اللي فيها 106 متر مربع، كي تسلكوها كاش 900 مليون، وكي تسلكوها par facilité 950 مليون. Les versements par tranches، chaque 6 mois تفرسيو 285 مليون en 3 fois. ال quatrième versement وهو الاخير تفرسيو عند الموثق اللي هو 95 مليون، وتديهم بعد الدفتر العقاري. هذه بالنسبة ل F3. المهم تديوها très bien finie بال dalle de sol، chauffage central، بيبان تاع les chambres كامل تاع l'importation تاع تركي، ال marbre في ال comptoir تاع la cuisine، ال marbre في ال salle de bain تاع الحمام، les portes بال PVC تاع la cuisine وتاع salle de bain وتاع الطواليت. هذه بالنسبة لل loggia. La chaudière تلقاوها راكبه، la citerne d'eau، la pompe silencieuse تلقاوها واجدة 100%، peinture ثاني واجدة 100%، à part la cuisine، l'équipement تركبوه نتوما. هذه هي المعلومات تاع l'F3. ال gaz de ville ثاني عاقب. المهم اللي يشري نقولوا له مبروك عليك. واذكر هذه راهي promotion، هذه راهي promotion ETP حميده. بقاو غير les portes راهم في stock يتركبوا، ونوعدكم la vidéo الجاية رايحين ندير لكم la vidéo ب les portes راكبين، la chaise تاع الطواليت تكون راكبه وتكون واجدة 100%. هذه بالنسبة ل F3 promotionnelle. تابعوا معنا هذه la vidéo. دوكا راح نعطي لكم الموديل تاع la porte اللي راح يركب في l'appartement، ونعطيكم كما تشاهدوا معنا dalle de sol. هاي dalle de sol، ال modèle deuxième تاع appartement، dalle de sol في اللون يتفرق ويتغير على من شقه لشقه. Donc l'appartement اللي درنا F3 كيما هذه la faïence، ماشي كيما l'appartement الاولى اللي كنت نعلق عليها F3، la faïence la couleur مغايرة تماما. Donc الارض تاع dalle de sol و la faïence مغايرة تماما على l'appartement اللي نعطيكم الاولى F3. دوكا نعطيكم الموديل تاع la porte اللي راح نركبوه في l'appartement في les chambres. يلا تابعوا معنا هذه la vidéo ورايحين نعطيكم la porte. هذه بالنسبة لل PVC تاع les portes تاع sanitaire، toilette و salle de bain، نعطيكم toilette، salle de bain. وهذا هو الكادر اللي يركب في les chambres، هذا هو الكادر. دوكا تشاهدوا معنا la porte، la couleur marron clair، وهذه هي la porte importation. شاهدوا معنا، هذا هو l'échantillon تاع la porte اللي يركب في les chambres. Donc نعطيكم كل شيء على المباشر. دوك نعطيكم المعلومات على l'F3 وعلى l'F4 وعلى les services. l'F، أكرر، l'F3 المساحة تاعها 106 متر مربع، double façade، مخدومة كاملة بال dalle de sol، cuisine ب la faïence، بال potager بال marbre، les balcons، les fenêtres بال PVC avec volets، double vitrage، plafond بال BA13. بل اكرر plafond بال plâtre، بال LED، ب les spots، la peinture couleur blanche. المهم اللي يشري l'appartement من les appartements هادو تاع ETP حميده راح يديها مفينيا 100%. السعر تاع l'F 3 950 مليون. Les versements، كاين 3 versements. ال versement 1 chaque 6 mois، كل 6 شهور، 285 مليون على ثلاث خطرات، وال versement الاخر، الشطر الرابع، 95 مليون عند الموثق وتهزو الدفتر العقاري. هذا بالنسبة ل F 3. لكن باش نفهموا مليح، ال projet هذا راح يوجد في جوان 2025. تباعوا des F 3، تباعوا des appartements F 3، تباعوا des appartements F 4، بقات حاجة قليله. donc اللي يشري دوكا يدير حسابه باللي راهو في الدفعة الثالثه. وكرر، اللي يشري دوكا راهو في الدفعة الثالثه. نروحوا ل F 4. كاينين F 4 نفس الموديل كما شاهدتوا F 3، لكن هما F 4. Les versements ثلاث دفعات، 3 tranches، كل دفعه 315 مليون. وكرر، كل دفعه 315 مليون، ثلاث دفعات، والدفعة الرابعة تكون عند الموثق اللي هي 105 ملايين عند الموثق وتهزوا الدفتر العقاري. هذه بالنسبة ل F 4. السعر تاع ل F 4 هو 1,050 مليون، لكن يسلك كاش يسلك مليار، 1 milliard. هذه بالنسبة ل F 4. بالنسبة ل service، service مخدوم كيما ل F 4، نفس الشيء كيما ل F 4، ونفس المساحة اللي هي قلت 120 متر مربع، ونفس les versements. donc بلا ما نزيد نكرر. ملاحظة، les services ما عندهمش les balcons، هذا باش يكون في علم الجميع. donc les F 4 promotionnels فيهم les balcons، les F 3 فيهم les balcons، لكن les services ما فيهمش les balcons. وكاينه ثاني ملاحظه، les services الدخلة تاعهم وحدها، donc اللي يخش في ال bloc تاع côté service ما يتلاقاش مع اللي يخش في ال bloc تاع les appartements. Les appartements جايين داخل la cour، وال bloc تاع service جايين مع المحلات على برا. La cité راح تجي clôturée بالعساس et les caméras de surveillance. هذه بالنسبة la cité. كاين مسجد قريب جدا راهو توال la promotion، وبوعوجة عاد مطلوبة جدا في مجال العقار. بربي ان شاء الله بوعوجة وحي الباي مع الوقت ان شاء الله راح تشاهدوا كيف تولي هذه la promotion ولا هذو les promotions ولا هذو les lots terrain اللي راهم يتباعوا والناس اللي تطلع في les maisons تاعها، راح تولي من اروع ما يكون، والسعر راح يكون مغاير تماما. دوكا تشري appartement مليار، مع الوقت راح يتغير السعر. هذه بيكون في علم الجميع. المحلات تباعوا كامل، كاين 20 محل تجاري تباعوا كامل. donc غدوه كي يتحلوا المحلات راح تحل supérette، يتحل مخبزه، وكاين محلات اخرى. وكاينه promotion مقابل هذه la promotion اللي راهي في طور الانجاز، promotion اللي مشارك فيها ETP حميده اللي راهي واجدة وتباعت كامل. هذه هي المعلومات والتفاصيل على promotion ETP حميده بحي الباي، بعيدة على بوعوجه ب 600 متر، وتبعد على مدينة سطيف ب 6 كيلومتر. وقلت باللي le repère تاع هذه la promotion salle des fêtes الوليمة اللي تبعد على هذه la promotion بتقريبا 1 كيلومتر. اي واحد مهتم وحاب يشري شقه في هذه la promotion تاع ETP حميده، ما عليه الا ان يزورنا بمكتبنا المعروف بمدينة سطيف. عنوان المكتب، كلمونا عن طريق الأرقام الهاتفية المتواجدة أسفل الشاشة. Mobilis، أريد والثابت. نخدمكم بكل مصداقية، شفافية، موضوعية وبكل احترافية. بالنسبة للجالية الجزائرية المتواجدة في الغربة اللي نحبوها كثير كثير ونتعاونوا معها كثير كثير، كلمونا عن طريق الواتساب. الكل يعلم بلي عندنا مكتب بتركيا وبالضبط باسطنبول في مجال العقار ومجال الصحة. كلمونا عن طريق الرقم التركي الواحد والوحيد بالواتساب، ولمزيد من المعلومات زورونا بالمكتب بمدينة سطيف. Les deux pages Facebook تاعنا professionnelles، صفحتنا فيسبوك، قناتنا يوتيوب. ما تنساوش ديروا معنا اشتراك باه ديما يطلعكم جديد. الانستغرام، تيك توك. ملاحظة: الناس اللي شراو في هذه la promotion نقول لهم مبروك عليكم، ونوعدكم باللي نبقاو نديروا le suivi، المتابعة لهذا المشروع حتى يكفينا 100%. شعارنا: كم كم نحبكم. إلى الملتقى. Senden geri dönmemek gelmiyor sana.